هاي مال يا مكان؟ والله اطراف الموصل. هاي مال سنجار، بس شوفوا شلون ما شاء الله شيء مرتب. هاي مال غنم، مال غنم بينو فوائد. دين حر. الاستمر عيني موتوه ويقف. ما شاء الله. كثير ناس من الموصل او من غير محافظات ما تعرف هذا السوق وين يقع. هذا السوق يقع موصل، جانب الايمن، الصناعة القديمه، سوق اليابسات. هاي مال يا مكان؟ والله اطراف الموصل. اطراف، هاي مال الموصل. اي هاي بيش قد قلت لي؟ هاي ثلاثينات اليوم. 30. زين، هاي بيش قد الكيلو هذه؟ هاي ب 20. هاي ب 20,000. هاي كلها مال اطراف الموصل. كل اطراف الموصل، إيه، من زين. زمار على سنجار. زين. بادوش. اي. إيه. زين، هذا السنة احسن من ذيك السنة برايك؟ اكيد احسن. الموسم احسن هسه. اكيد احسن. وبعد راح تجي اكثر. اكيد اكثر. زين. اذا تطلع شمس اكثر، يعني جت امطار وخير. إيه. وسنة المطر يطلع الشمع، من ماكو مطر ما يطلع. الله يرزقك ويسهل امرك. ظلوا وياي، تعالوا وياي بعد راح اشوفك السوق شاكو بي وماكو. السلام عليكم حبيبي، شلونك؟ بيش الاسعار عندك اليوم؟ هاي ب 15، هاي ب 15. هاي ب 15,000 الكيلو؟ زين، هاي بيش قد هذه؟ هاي ب 18. زين، هاي ب 18 ايش تختلف عنها؟ على مود هاي شوية خشنه، هاي شوية لا. زين، هاي بيش قد؟ هاي ب 30، هاي ب 35. زين، هاي ب 35. هاي مال يا مناطق هذه بالموصل؟ هاي مال سنجار، بس شوفوا شلون ما شاء الله شيء مرتب. منو تشترون انتم؟ منو يجيب لكم اياها؟ مزادات، هذول الفلاحين يجيبوها. تمام، يلا شكرا. تعال هنا، تعال تعال تعال. السلام عليكم. يابا تستريح لنا، خلينا نحكي وياك شوية. زين، هاي مال يا مكان هاي الشمه مالتك؟ هاي مال ام الديبان. ام الديبان؟ بيش كيلو هذه على التباع؟ هاي 35. هاي ب 35. زين، هاي بيش قد؟ هاي مال يا مكان هاي؟ 25. نفس. هاي ب 25. زين، هاي بيش قد؟ هاي 15. ب 15 كيلو. شو موسم الشمه هاي السنة؟ ما شاء الله. هذا السوق الرئيسي، تمام؟ الله يرزقك ويسهل امرك. تعال معاي بعد، تعال. تعال تعال خليني اشوفك. اللي عنده كيلوين، اللي عنده ثلاثة، تلاقيه هنا يجي يبيع هنا بهذا السوق. زين، غير اسواق بالموصل انا اقول لك ما معتمدة. هذا السوق الرئيسي. حسب ما سمعت من هنا يقولون يجيبون من اربيل، هذا من اربيل يسموها جزائرية مغربية يجيبون، تكون ما من هاي النوعية، هذه مال الموصل. الموصل كل اللي بالموصل للموصل. ايه، هاي مال الموصل. كل اللي داخل الموصل للموصل. زين عمو هذه من جبلة الموصل. خوش. عمو هذه ايش تختلف عن غير محافظات الشمه هذه؟ يعني هذه طينيه، تنظيفها سهل. ايه. ما يظل بها رمل. ايه. نكهتها تختلف. يعني زين. مال جبلة الموصل نكهتها. صح.